قررت تكون نصاب ليوم، واول شي لازم اعمله، اول خطوة لحتى نكون نصابين هي انه نلبس بدلة. خلينا ننتقل هلا على الخطوة الثانية. الخطوة الثانية بعملية النصب اني اقنع العالم اني حغير حياتهم. وهلا اهم شيء اني ضق للعالم اللي بعرفه وبعرف كل التفاصيل عنهم، وجرب اقنعهم بالمشروع اللي ما فيني خبرهم عنه اصلا. إلهي أنت تعلم كيف حالي. عم اقول لك حغير لك حياتك للاحسن. شو هو المشروع؟ خي ما فيني اقول لك شو هو المشروع. الخطوة الأهم كنصاب إنه كل الأشخاص اللي عم يشتغلوا معي ومش حالهم قدرت انصبت عليهم، لازم خليهم يزيدوا لي الربح. كيف هذا الشيء بيكون؟ خلينا نشوف كيف. أي شخص انصبت عليه فات معي دفع المبلغ، بقنعه إنه إذا جاب شخصين تحته بيصير بيربح مصاري أكتر. والهدف الأساسي أكيد بيكون إنه ما ربحي أنا عم بيزيد، وهن بس اللي عم يعملوه إنه عم بيردوا مصرياتهم. وأهم شيء يكون عندك target بس توصل له، تحمل حالك وتهرب برا البلد، وبيكون الكل أكل الضرب. خلني لحق حالي وروح. ايه صحيح، وصلوني ل 10000 followers حتى غير لكم حياتكم.